نحن ما عندنا فين نمشي، ما عندنا فين نمشي إلا هنا. نحن خرج هنا فين نمشي احنا نحن. ساكنين في هذه العماره، ما وصلنا الناس حتى شي حاجه، بالعكس ترونكيل، ما تيترزقوا الله فحالهم فحال الناس، ما داينا غير في راسهم، ما كاين حتى شي مشكل معاهم صراحه. مزيانين، حتى حنا تناخذوا من عندهم برودويات ديالهم صراحه مزيانين، ما عندنا معاهم حتى شي مشكل، ما فيهم لا صداع لا والو، كل دايا في راسو صراحه. ما بغيناش الصراحه، ما بغيناش، علاش يحيدوهم؟ هما تيترزقوا الله، ما شنا منهم حتى شي عيب، علاش غادي يحيدوهم؟ خليهم يترزقوا الله، ما واصلين بحتى شي عيب. كون كان واصلين بشي حاجه كون حنا مشينا للمخزن ولا مشينا للقايد، ولكن ما واصلين بوالو، علاش نحيدوهم؟ خليهم يترزقوا الله عادي. ناس مزيانين صراحه، داخلين سوق راسهم. تلقاو عندهم برودويات بحال شكل ديك مساجات الحريق هكا تياخذوهم مزيانين، تنهبطوا نصايبوا عندهم مانيكير داك الشيء عادي، ظريفين صراحه تيتعاملوا، تيحترموا، ما تيهزوش بنادم العين، داخلين سوق راسهم، تيخدموا خدمتهم تيمشيو بحالهم، ما عمرنا شفنا فيهم شي حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي محمد بوسوكا. أنا كاين هنا في المغرب 10 سنين. أنا في المغرب وأنا خدم مع الدراري. أنا ريسبونسابل ديال أفريقيا اللي كاين هنا، ولكن كاين واحدة مشكلة اللي جاي هنا، باسكو نحن جمعه هنا مع الاسوسياسيون سند بلدي، هو اللي يعاون الافريقيا اللي كاين هنا. فيه هنا في محل هنا، هذه بلاص اللي كاين خدم، كاين سنغال، كاين كوت ديفوار، كاين غابون، كاين غيني، كاين بوركينا فاسو، كاين مالي، كاين كل ناسيوناليتي جاري افريقيا كاين جمعه هنا وخدم. وي المشكله كاين مولو محل اللي كاين هنا اللي بريت نخرج هنا. نحن ما عندنا فين نمشيو، ما عندنا فين نمشيو الا هنا. نحن خرج هنا فين نمشيو؟ نحن ناسي بريت يمشي في الطريق ويمشى في الطريق. ما بريتنا خرج هنا في هذا البلاد، باسكو هذا البلاد المغرب، نحن أحب المغرب، نحن بلاد هذا المغرب، هذا المغرب، هذا بلادنا هنا. نحن الخدم، نحن دابا شوفوا اسمه جاينا مارسي سوليداريتي افريقيا. مارسي سوليداريتي افريقيا هذا دور كل شيء. ايماجيني سوليداريتي، نحن كاين هنا نديروا سوليداريتي، نعاونونا في بيننا، عاونونا في بيننا. دونك نحن بريت سولو لو غوفرنور لا يخم والدين، لا يمخمك والدين، لا أحتك أمور طويلة وحسنة. تروفنو فين نمشيو، سيرسنو فين نمشيو، أعطني مقال بلاص اللي نحن جمعوا خدم، نحن فرير جالكم، نحن أخو جالكم. سيرسنو فين نمشيو اللي خدم، باسكو كاينه لي فورماسيون اللي نحن نديرو هنا. بيانتو كاينه فورماسيون اللي نحن نديرو، فورماسيون دارجه، فورماسيون اللي تعلموا لهم دارجه، فورماسيون شفتي لهم جايلني مازال، ولكن فورماسيون لهم جايل دارجه مزيان اللي تتكلموا مع الماروكان. نحن بيعه هنا. أنا أجيب سلاحة من السنغال، سلاحة ماكلا ولا تيسي أفريقيا ولا لي برودوي أفريقيا اللي كاين في السنغال، كل شيء أنا أجيبه هنا. و كوت ديفوار جيبوا سلاحة اللي كاين أفريقيا في كوت ديفوار، جيب تجارة جيبوا هنا. وكونغو كاين سلاحة جالي كونغو، وكل وي يا سي دي بو دو بوتيك وي. ولكن aussi كاين لي كوزميتيك، برودوي كوزميتيك، كاين لي تيشي، عرفتي لبس ديالي افريقيا،
كاين هنا les tailleurs voilà كاين cordonnier كاين les techniciens اللي خدموا هنا عرفتي كاين les coiffeurs et les femmes dire coiffeur les femmes et les hommes dire coiffure les hommes عرفتي إلا نحن خرج هنا ما نحن فقط اللي خسر كاين بزاف أفريقيا اللي خسر هنا دونك وآخر كلامي أنا أول سولو لو مسيو لو غوفرنور لا يخمك والدين أعطني فين نمسيو لا يخمك والدين وآخر كلامي aussi وأنا je remercie أنا remercie sa majesté صاحب الجلال le roi سيدنا محمد VI parce que نحن سوفو بزاف خيرات اللي ديروا مع الافريقيين هو سايبوا ديروا بزاف خيرات للافريقيين لانها نحن ايض اسمها مير روا دي موند ولكن انا ديروا الدعاء بهو الله اعطوك امور طويل وامور حسنات واعطوه مع فمي جاله كل شيء بالخيرات الله طوير له أموره صحيح له بدنا وهب له رشد والتوفيق يا الله ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بركة القرآن الكريم بركة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Vive le roi. À l'entame de mes propos, j'aimerais tout d'abord remercier Sa Majesté Mohamed VI pour tout le bienfait qu'il fait aux sous-sahariens dans ces pays. Je tiens à rappeler que j'ai beaucoup de respect pour le peuple marocain ainsi que les autorités. Bon, notre souci, c'est que nous avons été sommés de quitter notre site commercial qui regorge plusieurs sous-sahariens ici. Nous faisons dans des produits cosmétiques, beaucoup d'autres choses telles que la coiffure, etc., qui, n'est-ce pas, dans l'ensemble aussi nous permet de trouver de quoi manger. Oui, comme je disais, nous avons été sommés de déguerpir de ces sites par le propriétaire de l'immeuble. Nous demandons alors au gouverneur, ainsi nous le supplions de trouver un local pour nous parce que vous voyez, on nous a jetés dehors sans aucune notification judiciaire. Et comme vous pouvez le voir, nous sommes toujours victimes du racisme ici depuis un bon nombre de temps. Bon, il y a quelques jours, le propriétaire de l'immeuble est venu nous demander de dégager et je ne sais pas comment nous sommes dans la rue maintenant. Nous supplions le gouverneur, nous supplions les autorités de trouver, n'est-ce pas, un local pour nous mettre, pour que nous puissions nous débrouiller comme nous savons le faire. Parce qu'au Maroc, nous avons décidé de vivre, nous ne voulons pas prendre la mer et nous nous comportons comme des citoyens. Nous travaillons normalement. Donc nous supplions le gouverneur de la localité, qu'il se penche sur notre cas parce que nous sommes à la rue. Vous avez vu des mères d'enfants avec les enfants. Donc, je n'ai pas beaucoup à dire et vive le Maroc, vive Sa Majesté Mohamed VI, nous le remercions.